السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. شايفين طبعا انا النهاردة عاملة بيتزا. البيتزا ديت بالفراخ بالجمال اللي احنا شايفينه ده كده. هنشوف بقى الطريقة عملناها ازاي وايه المكونات بتاعتها. تعالوا بقى نشوف المكونات اللي احنا هنضيفها. طبعا معانا الزيتون ده اساسي، شرايح الطماطم، معايا هنا جبنة ميكس اللي هي موزاريلا على رومي على شيدر، معانا هنا جبنة موزاريلا برضو، معانا اللانشو ده اختياري مش اجباري، معانا شاورمة الفراخ اختياري مش اجباري، معانا هنا ده الفلفل متقطع شرايح، صلصة طماطم. تعالوا بقى نشوف احنا هنعملها ازاي. طبعا هنا كده هنعجن عجينة البيتزا زي ما احنا شايفين، ده الدقيق او الطحين زي ما بنقول عليه. ومعانا طبعا هنا الخميرة، انا حطها في مية دافية بمعلقة سكر كده بختبرها. طبعا هي كده بدأت تخمر معايا، فالخميرة بتاعتي كده ناجحة وشغالة. هبدأ بقى ان انا انزل بيها كده بالشكل ده. هنضيف بقى كمان الملح. طبعا الملح حسب الكمية اللي انتي عاملاها. هنضيف كمان 2 من الزبادي. هنضيف كمان حباية من البيض، 2 من البيض. البيض ليه بقى؟ بيساعد على رفع العجينة بتاع البيتزا، بتبقى جميلة قوي. هخلط بقى المكونات دي كده مع بعضها، هعجنها وهنرجع نشوفها مع بعض تاني. طبعا زي ما احنا شايفين كده انا لميت العجينة، هبدأ انزل عليها بقى كمان بشوية من الزيت بالشكل ده كده. انا هنا كده زي ما احنا شايفين بحاول ان انا ادخل الزيت في العجينة. طبعا دي العجينة بعد ما اتعجنت بالشكل ده كده، لميناها بالشكل ده، هغطيها بقى ولما تخمر هنرجع نشوف هنعمل ايه. طبعا هنا بنعمل الصلصة بتاع البيتزا. معايا طبعا تومة مفرومة او متقطعة بالشكل ده كده، عليها معلقة من السمنة او شوية من الزيت حسب الكمية اللي انت عاملاها. هدي للتومة ديت لون كده، وهبدأ انزل عليها بعصير الطماطم. لو عندك صلصة جاهزة مفيش مشاكل برضو، بتبقى جميلة. طبعا كده ديت الصلصة، هنسيبها بقى تتسبك قوي، وبعد كده انت ممكن تضيفي التوابل اللي انت بتحبيها بقى، كمون، كزبرة، زعتر. تعالوا بقى هنا هنعمل شاورما الفراخ. معانا طبعا معلقة من الزيت او معلقتين حسب الكمية، عليهم هنا طبعا بصلاية متقطعة بالشكل ده كده. هنزل بقى هنا بالفراخ. الفراخ بتاعتي زي ما احنا شايفين هتاخد كلها صدمة مع بعضها، وبعدين نبدأ نحط الملح والتوابل. الفراخ خدت صدمة، هبدأ انزل عليها بقى بشوية من ال14 بهار بالشكل ده، شوية كمان من الفلفل الأحمر، الملح حسب الرغبة، حسب الكمية اللي انتي عاملاها وحسب ما بتحبي الحاجة يعني. فضي جنب. هنزل بقى هنا بشوية صغيرين من الفلفل الأخضر. تعالوا بقى نشوف كده الصلصة بتاعتي بدأت تتسبك. هنزل بالتوابل. طبعا هنا شوية من الكمون بالشكل ده كده، شوية من الكزبرة الناشفة، شوية من الفلفل الأسمر. وطبعا لو متاح عندك زعتر، الزعتر بيبقى جميل جدا في البيتزا بس مش موجود عندي. هنظبط الملح. هناخد بقى المكونات كده كلها مع بعضها.
هي الصلصة بدأت تدخل في السوا زي ما احنا شايفين كده. اعرف ازاي اعمل كده؟ لو جت على بعضيها تبقى مستوتش كويس. هنا كده العجينة خمرت، اتضاعف حجمها خالص اهوت بالشكل اللي احنا شايفينه. بقت عامل ازاي؟ هبدأ بقى ان انا اكورها كور كده على قد البيتزاية. طبعا انا هنا كده كورت العجينة بالشكل اللي احنا شايفينه. هنا كده على الرخامة ديت هفرد العجينة. هنضيف شوية من الدقيق بالشكل ده كده. هبدأ اخد قطعة العجين افردها. طبعا هفردها وهنرجع نشوفها مع بعض بعد ما فردناها. انا كده فردت العجينة بالشكل اللي احنا شايفينه ده كده. معايا صينية، انا دهنة الصينية بتاعتي نقطة من الزيت. هشيل العجينة بالشكل ده كده، هفردها بقى هنا في الصينية. طبعا ببدأ اغرز الحروف بتاعتها كده. شايفين الحروف انا بغرزها كده لفوق بالشكل ده. هنا كده هعمل فتحات بالشوكة في العجينة عشان لما تدخل الفرن ما تقبش. اول حاجة هنزل بيها هي الصلصة وهفردها على الصينية كلها كده. فردنا الصلصة. هننزل بقى كمان هنا بالفلفل الاخضر بالشكل ده كده عشوائي. هنضيف كمان قطع الطماطم، مش هنكتر لان احنا حاطين صلصة. هنضيف قطع من اللانشون بس قطع صغيرة لان احنا هنعملها بالفراخ. هنضيف بقى هنا قطع الفراخ كده، هفردها على البيتزا كلها. كده انا وزعت الفراخ. هنبدأ بقى ننزل كمان بالزيتون. لو في زيتون اسمر يبقى جميل برضو ويدي شكل احسن. هنا هنضيف الجبنة الميكس. طبعا انا هضيف الجبنة الميكس وهدخلها الفرن، وبعد ما اخرجها من الفرن هضيف الجبنة الموزاريلا علشان وشها ما ينحرقش وتسيح معانا بعد العجينة ما تستوى شوية. كده هبدأ ادخل بيها بقى الفرن، وبعد ما تخرج هنشوف هنكملها ازاي. ديت البيتزاية بعد انا ما دخلتها الفرن وخرجتها، رجعنا حطينا الجبنة الموزاريلا بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. دي الجبن بتاعتنا جميلة قوي، شايفين المقطع. وطبعا لو اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا لنا اشتراك وشير ولايك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.